طيب بص يا معاذ، اول حاجه اعملها هرسم مثلا دوريه بالشكل دوت، ماشي؟ بس خلينا اعمل لها ايه، سايز بالشكل ده، ماشي؟ وخلينا ناخدها كده كوبي يعني بيست، ده وده اعمل لها موف احطها هنا كده، وبعد المراية دي حاجه زي المرايه كده. بص هنقلها، هصغرها كده، هتصغرها لعينيك، هتصغرها لقد دي بقى هعمل لها ايه، هاجي هنا واقول له اعمل لها كات، والغي دي والغي دي. بص وخليها تتثبت كده من فوق بالشكل دوت، ماشي؟ وبعد كده خلينا نحط ميه. خلينا بقى نيجي هنا، شايف دي؟ هقول له خليها ايه، ميه. حاضر حاضر حاضر. بص بص بص، شغلها الميه طالعه كده. طيب بص، شايف الايد ديت؟ اسحبها كده. بص بص بص، طلعها كده فوق، ماشي؟ شايف الميه عامله ازاي؟ ايه، بص بص بص، اتحرك ازاي؟ اي بص الميه، اي دي لو انت جايب حته كده ازازه وحاطها، لما تفتح الحته دي عايز تفتح فتحه عشان الحاجه تقع يعني؟ طيب خلينا نفتح فتحه كده، خلينا نثبتها. طيب شايف الاداه اللي احنا كنا بنكسر بيها، ماشي؟ القطعه دي، بس خلينا نضيف ترس كده هنا. بص خلينا نثبته كده، ماشي؟ طيب خلينا نحط ترس كده هنا، ماشي اهو. حط ترس كمان جنبي. طيب وبعد كده هنيجي بقى ننزل المايه كده اهي. خلينا ناخد الحته الصغيره دي نخرجها بره. استنى، استنى اهي، الحته الصغيره دي نخرجها بره، صح؟ بص بقى المايه بتنزل ازاي، المايه بقى تروح محركه الترس، والترس يوقع. المايه تنزل اهي بالشكل ده.